اغلب الاطباء لما بيقرروا يفتحوا عياده او مشروع طبي ويختاروا منطقه ما بتواجههم مشكله رئيسيه، وهي ازاي اعرف ان المنطقه دي محتاجه ليا عشان ما اخسرش واضطر اقفل بعد كده. وهو ده اللي هنجاوب عليه باذن الله في حلقه النهارده باربع طرق مضمونين ان شاء الله. فيلا بينا نسمي الله ونصلي على النبي ونبدا الحلقه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من دكتور ساموراي. معاكم احمد الخليل، والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن اربع طرق مضمونين للتاكد من احتياج المنطقه لعيادتك او مشروعك الطبي. وخلينا نبدا بالطريقه الاولى، وهي وجود منافسين في السوق اللي انت ناوي تفتح فيه او المنطقه اللي انت ناوي تفتح فيها. المنافسين اللي من نفس مجالك الطبي اللي موجودين في المنطقه، كل ما يكونوا شغالين وناجحين في المكان، وخصوصا كمان على المستوى الشهرة وعلى مستوى النجاح المادي، وبنفس الجودة اللي انت حابب تقدمها للمرضى بعد كده، كل ما ده كان اضمن ليك انك تنجح في المنطقة دي. فقبل ما تفتح لو عرفت تتتبع ارباحهم ماديا، مش اقصد يعني من فكرة انك انت تدقق في الارقام بالظبط، ولكن تشوف فعلا هل هم ناجحين ومشهورين وارباحهم المادية من وراء العيادة شهريا بتكون كويسة في المنطقة دي، فده دليل قوي جدا على ان المنطقه دي هتبقى ناجحه باذن الله انك تفتح فيها. الطريقه الثانيه، اسال ناس في المنطقه قبل ما تفتح وخد ارائهم في المنافسين وفي المنطقه عموما، وكمان خد رايهم في فكره فتح عياده جديده اللي هي عيادتك كمشروع اضافي في المنطقه. هل المنطقه هتتقبل واحد زياده ولا لا؟ كنا اتكلمنا قبل كده عن الطريقه ديت في حلقه دراسه الجدوى لعيادات الاسنان، تقدر ترجع لها عشان تستفاد اكتر لو حابب. طب ازاي اسال الناس عن المنافسين وعن عيادتي وعن فكرتي؟ هتسالهم عن طريق اربع طرق رئيسيه برضو. واحد، انك تستخدم المقابلات، سواء مقابلات هاتفيه او مقابلات مكانيه. بمعنى انا اقدر اخد ارقام مسوقين عقاريين في المنطقه واسالهم تليفونيا عن المنافسين وعن افضل الاماكن ليا للتسويق داخل المنطقه، وهل المنطقه تتقبل فتح عياده زياده فيها ولا لا. ممكن كمان ازور الصيدليات، حراس العماير والمباني، او اقرب المحلات الموجوده حوالين المنافسين واسالهم بنفسي وجها لوجه كده. كمان ممكن اسال عينه من الناس عشوائيه في الشوارع. المقابلات ديت اكيد هتطلع لك بشويه معلومات كويسه جدا منها، سواء هتكلم ناس في التليفون او تقابلهم في الشارع في الصيدليات وهكذا. خد كلامهم على محمل الجد وحاول تكتبه وتقيمه بعد كده مع نفسك وتدرسه واحده واحده. تاني طريقه، وهي بتكون طريقه اسلوب التقييمات، ودي بتبقى عباره عن اوفلاين او اونلاين. لو اوفلاين هتسال الناس زي ما سالتهم وقعدت معاهم في سواء مقابلات هاتفيه او مكانيه في الشوارع في الصيدليات عن طريق التليفون، هتسالهم في الاخر خالص عن تقييمهم من 1 ل10 عن المنافسين وعن المنطقه. ولو اونلاين هتدخل على صفحات عيادات المنافسين على السوشيال ميديا وتشوف تقييم المرضى ليهم في عدد النجوم. ثالث طريقه في انك ازاي تسال الناس قبل ما تفتح في المنطقة، وهي استخدام استطلاع الرأي والاستبيان، وبرضه دي بتكون بطريقة اوفلاين او اونلاين، ولكن في وقتنا الحالي الاونلاين في الاستبيان والاستطلاع الرأي بيكون افضل وادق كمان. ميزة الاستبيان واستطلاع الرأي هي انها بتحدد الاسئلة للجمهور، وبالتالي هتوفر لك وقت، وفي نفس الوقت هيتجاوب لك على الاسئلة المهمة واللي انت حاططها بنفسك بدون اهمال اي اسئلة. وكمان اللي هيجاوب في الصميم بدون رغي وخروج عن الموضوع او السؤال الاساسي. رابع طريقة، وهي اخذ الملاحظات والتركيز معها بشدة. لو حد من الناس قال لك ملاحظة من ضمن الطرق اللي اتكلمنا عنهم الثلاثة، حاول تركز معاها وإياك تهملها، لأنها في الأغلب لو خدتها واستغلتها صح هتبقى من نقاط قوتك وهتميزك لما تفتح. يبقى الطريقة التانية احنا قلنا هنسأل فيها الناس. طب هنسأل فيها الناس قبل ما نفتح في المنطقة عن طريق 4 طرق، إما عن طريق المكالمات والمقابلات، دي أول حاجة، إما بأسلوب تقييمات، إما بأخذ استطلاع رأي أو استبيان، وإما التركيز مع الملاحظات. الطريقة الثالثة معانا النهاردة، وهي نسأل خبراء واستشاريين من نفس مجالنا الطبي في المنطقة اللي احنا ناويين نفتح فيها. الخبراء والاستشاريين هم ناس أكبر منك في المجال وعندهم رؤية شاملة للمنطقة ولكذا منطقة حواليها، ووقتها من واقع خبرتهم هيدوك معلومات كافية عن المنطقة وعن المناطق التانية، هتقدر تعرف مميزات كل منطقة عن طريق انك انت هتقارنهم ببعض، وبالتالي هتقدر تعرف اي منطقة فيهم مناسبة ليك اكتر. كمان يفضل تسأل خبراء وناس معارف ليك في الاقتصاد والإدارة، خصوصا بالتحديد لو لا قدر الله جيت تفتح ولقيت فيه أزمة اقتصادية معينة. حاول تعرف منهم وقتها هل ده
هيأثر عليك؟ طب هيأثر على المرضى اللي في المنطقة ماديا؟ هل مثلا الأزمة الموجودة هتؤثر على حركة الاستيراد والتصدير وشراء الأجهزة والخامات؟ يبقى الطريقة الثالثة هي إن احنا نسأل خبراء واستشاريين في المجال الطبي بتاعنا، وكمان نحاول نسأل معارف لينا وخبراء في المجال الاقتصادي والإداري. نيجي بقى لآخر طريقة معانا النهاردة، وهي الطريقة الرابعة، وهي باختصار إنك تجرب خدمتك الأول في المنطقة قبل ما تقرر تفتح فيها، وده عن طريق إنك تنزل تشتغل في عيادة من ضمن العيادات الموجودة في المنطقة، وتتعامل بنفسك فيها مع المرضى الموجودين عشان تكتشف مميزات وعيوب المنطقة وعملائها ومواسمها، وتشوف هل سهل عليك تعمل لنفسك في المنطقة دي عملاء وشريحة عارضة منهم ولا لا. هل المرضى باختصار هيحبوك ويحبوا يتعاملوا معاك بعد كده لو فتحت براند ليك او فتحت عيادة خاصة بيك ولا لا. يا ريت بس لما تيجي تجرب الطريقة الرابعة دي تحاول تعمل ملف اكسل كويس تدخل فيه كل المعلومات اللي قابلتك اثناء الفترة اللي انت اتدربت فيها او اثناء الفترة اللي انت اشتغلت فيها في عيادة، من تعامل الناس وتقبلهم ليك ولفكرتك وحالتهم المادية والتزامهم بالدفع والمواعيد، وتدخل كمان اكتر خدمة منتشرة بينهم، هل هي خدمة علاجية ولا خدمة تجميلية. ملف الاكسل ده يا جماعة هيقدر يجمع لك ارقام واحصائيات رهيبة، لانها هتفيدك بدقة لما تيجي تفتح بعد كده ان شاء الله. وانجح دكاترة شفتها نجحت نجاح باهر في المنطقة اللي فتحت فيها اغلبهم كانوا شغالين الاول في المنطقة، ولما ربنا كرمهم واتشهروا في المنطقة وبقى ليهم اسم عرفوا ينجحوا لما فتحوا عيادتهم الخاصة بيهم. وملحوظة صغيرة كده على جنب، يا ريت لما نفتح نبقى نعمل حساب للعيادة اللي احنا اشتغلنا فيها قبل كده، بحيث تفتح بعيد عنها ودايما تتكلم عنها بالخير لو حد من المرضى جالك من طرفها او قدام اي مريض عموما. ويا ريت كمان لو عرفت تتمسك بتعاون وموده بينكم مستمر حتى بعد ما تفتح حياتك الجديده باذن الله. ما تعضوش الايد اللي اتمدت ليكم، لان وقتها البركه هتنتزع من مشروع. بس كده يا شباب، اتمنى تكون الحلقه مفيده وتعجبكم باذن الله، ونشوفكم على خير في حلقات جايه قريب باذن الله. شكرا، سلام عليكم.